السلام عليكم ومرحبا بكم ومرحبا بالناس اللي انضموا لينا. ان شاء الله غادي نحضروا واحد الوصفه اللي جد فعاله بالنسبه لفصل الصيف بمكونات بسيطه وسهل الحصول عليها. كيف كتلاحظوا معايا في الفيديو هما 5 المكونات. اول حاجه غنحتاجوا الشبه مطحونه. تاني حاجه غنحتاجوا المسك، اي مسك عندك في الدار ممكن تدكيه مزيان تيولي بودر. الماء الورد، طالك، واي نوع في طالك عندك. انا بالنسبه لي هنا استعملت جونسون بيبي. واخر حاجه اي ريحه عندك ولا اي بارفان عندك متواجده في الدار وكتفضليها. بالنسبه للشبه لها العديد من الاستخدامات الطبيه والصحيه، فمن بين استخداماتها الصحيه انها تعتبر من طرق الامنه للتحكم في رائحه العرق، فهي توجد بها الهيدروجينيك الذي يعمل كمضاد للعرق ولا يعمل على سد المسام الجلد، وبالتالي الحفاظ على العرق بطريقة طبيعية. تاني حاجة المسك كيعطي تعطير للجسم. ثالث حاجة هو طالك، يعطي نعومة ورائحة جيدة ويساعد رائحة العرق، وكذلك كتساعدنا على جفاف المنطقة. رابع حاجة اللي هي الماء الورد. الماء الورد هو مادة طبيعية مضادة للبكتيريا والالتهابات، وهو غني بمضادات الأكسدة المهمة لصحة البشرة، كيحارب الشوارد الحرة الضارة للبشرة. وآخر حاجة كنستعملو أي رائحة متواجدة عندنا في الدار وكنفضلوها وكتكون الريحة ديالها زوينة. فبالنسبه لي انا هنايا وضعت 2 معالق ديال الشبه مع معلقه ديال المسك في الماء الورد، خليتهم واحد شويه حتى دابوا ليا الشبه والمسك مزيان. بعد منها ضفت ليهم تقريبا 3 المعالق ديال الطالك حتى كيولي ليا كيلك خريم كيف كتلاحظوا معايا في الفيديو. من بعد منها غنزيد ليهم تقريبا 2 معالق ديال الريحه، تكون يعني من اختيارك وتكون ريحه زوينه. كنبقاو نحركو في هاد المكونات حتى كيرجعوا كالكريم كيف كتلاحظوا معايا في الفيديو. هاد الوصفة كتوضع على بشرة نظيفة مرتين حتى ل3 المرات في الأسبوع، مليحش حتى شي ضرر، بالعكس فهي كتعطي نعومة ونظافة ورائحة زوينة بزاف. كنتمنى أنكم تجربوها وتعطوني التعاليق ديالكم على هذا الفيديو. شكرا بزاف على الدعم ديالكم، على الاشتراك ديالكم وعلى المشاهدة.